أهلا وسهلا. اليوم عندنا كرهبة. المشكلة متاعها في الديمارور. الكرهبة مرة تخدم مرة لا. نشوفوا مع بعضنا كيفاش نعملوا الدياغنوستيك وكيفاش طلعنا العطل متاعنا. هذه الواي فورم اللي تحصلنا عليها بعد ما حطينا الكلامب متر. نعمل فلتر. اوكي واضحة طبعا. نشوفوا لهنا وقت اللي عملت ديماراج لومبير نزل للزيرو لهنا. ايش معناتها؟ معناتها عندي الديمارور مضروب فيه اللي شربون تهرو. نمشوا نشرو ديمارور مستعمل ونجربوه افيد ونركبوه في الكرهبة ونشوفوا النتيجة. شوفوا اللي الديمارور متاعنا ممتاز. خدموا الكرهبة ونشوف. جود جوب.